مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الثلاثاء 19 نوفمبر 2019، ونبداها بكميه الامطار اللي سجلناهم خلال 24 ساعه الفارطه بالولايات الغربيه للشمال والوسط، والامطار عموما كانت متفرقه، لم تتعدى 5 ملم في ولايه باجه، وامطار محليه دون 3 ملم في جندوبه في الكاف وايضا في القصرين. اهم ما يميز حاله الطقس اليوم هو الاجواء اللي تعتبر نسبيا دافيه، الحراره القصوى كانت في مستوى 7 درجات في المرتفعات الغربيه. بالنسبه لبقيه ولايات الشمال والمناطق الغربيه لبلادنا الارقام عموما كانت من بين 12 ل 17 درجه. تونس العاصمه اليوم سجلنا فيها 17، وتراوحت الحراره القصوى من بين 16 ل 20 في بقيه مناطق البلاد. والمؤشر الايجابي هو تقلص فاعليه الرياح واللي مثلت العنصر الجوي الابرز خلال الفترات السابقه. توقعاتنا الجويه وحاله الطقس نشوفهم اكثر من خلال تسلسل لصور القمر الاصطناعي، واللي يميز حاله السماء هو ظهور مجموعه من السحب العابره في اغلب الجهات، واللي كانت اكثر كثافه اليوم في الشمال وايضا في الوسط، مع تسجيل نزول بعض الامطار المتفرقه في عدد من ولايات الشمال. وتقريبا المواصفات هذه تبقى متواصله الليله. مؤشرات الامطار في الشمال وفي الوسط واللي تكون عندها صبغه رعديه في المناطق الساحليه الشماليه. جنوب البلاد من المنتظر توصل ظهور مجموعه من السحب العابره، ودرجه حراره تعتبر نسبيا بارده الليله، ارقام دون الست درجات في المرتفعات الغربيه، وتتراوح من بين 6 ل 11 ببقيه مناطق البلاد. بالنسبه ليوم الغد ان شاء الله نتوقع ظهور ضباب محلي صباحا بمنخفضات الشمال وايضا بالمناطق القريبه من السدود والاوديه، فيما عدا ذلك اجواء مغيمه جزئيا في اغلب مناطق البلاد، ومن المنتظر تسجيل ارتفاع طفيف في درجه الحراره مقارنه باللي سجلناها اليوم. قراءه سريعه لدرجه الحراره القصوى المنتظره ليوم الغد. تونس العاصمه نتوقع صعود الحراره القصوى لمستوى 19 درجه، في نفس المستوى ايضا في جهه وطن القبلي، اقل بدرجه بزغوان وباقصى الشمال في بنزرت. في مناطق الشمال الغربي نتوقع تسجيل 17 في تبرقه، في باجه 18 في جندوبه، 17 في سليانه و16 درجه بالكاف. بمناطق الوسط بتاله 11 درجه. بالقيروان نتوقع تسجيل 20 19 في سوسه، في المنستير 18 في المهديه، في عاصمه الجنوب صفاقس وقرقنا الحراره القصوى تكون في مستوى 19. بسيدي بوزيد نتوقع 18، اقل بالقاسرين 14 درجه. في مناطق الجنوب الغربي 17 في قفصه، 19 بتوزر. بقبلي تصل الحراره القصوى الى مستوى ال 19 ايضا في قابس، وببقيه مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيره جربه نتوقع الحراره القصوى تكون في مستوى 19 ايضا، 20 في مدينه، 19 في تطاوين و18 درجه برماده. بالنسبه للملاحه والصيد البحري تقلص في فعاليه الرياح مقارنه بالفترات السابقه. رياح من القطاع الغربي بمنطقتي سيرات وخليج تونس ثم تتجه الى جنوبيه سرعتها من 15 الى 20 عقده، والبحر يكون متموج بالشمال بخليج حمامات وبجهه الساحل. رياح شماليه غربيه ثم تتجه من القطاع الجنوبي سرعتها ايضا من بين 15 الى 20 عقده، والبحر يكون متموج وبمنطقتي الشابه وجربه وصولا الى جرجيس. رياح من القطاع الشمالي ثم تتجه الى الشرقيه سرعتها لا تتعدى 20 عقده، والبحر يكون ايضا متموج. كالعاده نديكم فكره حول حاله الطقس ببعض المدن والعواصم الاجنبيه. نكشط 32 درجه، امطار متفرقه بالدار البيضاء 19 17 في الجزائر مع ظهور بعض السحب، 21 في طرابلس. في الخرطوم اجواء مشمسه 36 درجه. بالقاهره نتوقع تسجيل 27، طقس صافي. بالبقاع المقدسه 26 في المدينه المنوره، 32 في مكه المكرمه بعد السحب. بدوحه بمسقط 29، امطار مؤقتا رعديه في ابو ظبي 25، سماء صافيه بالكويت. ببغداد 22 درجه. بالشرق الاوسط 19 في دمشق، 29 في بيروت و18 درجه بالقدس الشريف. سحب عامه قليله في اسطنبول 19، وباوروبا نتوقع نزول الامطار في روما 16، اجواء بارده ببرلين بفيينا امستردام بروكسل 7 درجات. في باريس 13 في مرسيليا، امطار متفرقه مع اجواء بارده. في مدريد 8 درجات و16 بلشبونه. تطور الوضع الجوي خلال الفترات القادمه. بالنسبه ليوم الخميس اجواء مغيمه جزئيا، فاحيانا كثيفه السحب بالشمال وايضا بالوسط. فيما يخص الجانب الحركي رياح في اغلبها جنوبيه غربيه نشطه نسبيا قرب السواحل وضعيفه الى معتدله داخل البلاد. البحر يكون عموما مضطرب، ودرجات الحراره القصوى تكون في مستوى 14 درجه في المرتفعات، ارقام تتراوح بين 16 ل 21 في بقيه مناطق البلاد. خلال يوم الجمعه تقلص في فعاليه الرياح واللي تتنقل لتكون من القطاع الجنوبي. تباعا لذلك نتوقع ارتفاع مرتقب في درجات الحراره. تتواصل السحب المرتفعه متواجده في اغلب مناطق البلاد، وعموما سرعه الرياح لا تتعدى 30 كم في الساعه، والبحر يكون قليل الاضطراب بكافه المجالات البحريه. مواعيد شروق الغروب اليوم الغد: شروق الشمس باذن الله يكون في الساعه 7:02، والغروب في الساعه 5:08. لمزيد من المعلومات والارشادات اذكركم بطرق الاتصال والتواصل بالمعهد الوطني للرصد الجوي، موقع الويب www.meteo.tn. تبعثوا ارساليات قصيره ولا تصلوا برقم الموزع الصوتي 88 40 4 أوقات الصلاة اليوم الغد: صلاة الصبح بداية من 5:31، ظهر منتصف النهار و12 دقيقة، صلاة العصر في الساعة 2:48 دقيقة، صلاة المغرب في الساعة 5:10 دقائق، وصلاة العشاء بإذن الله في الساعة 6:38 دقيقة. شكرا على حسن المتابعة والاهتمام، إلى اللقاء.